السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. قرب معايا ما شاء الله. عجين هاد العجينه هادي بعد ما عجنتها وخليتها تشرب مزيان، غادي نقص منها واحد شوية هكا، نحركها وغادي نقص هاد شوية اللي غنقص ليها ديري، غادي نفيني بها ان شاء الله. وهادي غادي نحركها. العجينة دابا راه شاربه مزيان. هاد الفيديو الخوت درتو على حساب الدراري يلاه تيتعلموا، نعطيهم واحد الفكرة ديال ال tirage. الدراري يلاه تيتعلموا. اول حاجة هاد الكريم انا قطعت به واحد الدري معايا يلاه تيتعلم. هاكا هادي بياسه وحده. هذا moulure ديال الغرغار كما شفتوا. هذا بالنسبة للحريفيه وبالنسبة للمعلميه راه تقطع فيه ثلاثة جوج، ما عندكش مشكل. قطعتي فيه جوج ولا ثلاثة مزيان، يعني دفعه وحده ماشي مشكل. ولكن بالنسبة الا كان شي دري يلاه تيتعلم، دري يلاه مازال تيتعلم، تيكونوا ثلاثة وجوج تيكونوا بزاف عليه. بالنسبة لوحيده تيتعلم فيها مزيان. المهم هاد الفيديو درتو على حساب الدراري اللي يلاه تيتعلموا. ها هو الدري تيصور فيا نيت، راه نشوف، ها هو هذا شتي. السلام عليكم. السلام عليكم، بخير. مزيان. الحمد لله. هو هذا. اييه، بعد ما عجبنا العجنه ديالنا كما شفتوا حركناها، تكون مازال هكا، ماشي السطل ديالك هكا، ونطوي. وهي طالعه نخوي العجنه ديالك. قرب شوية هنا، تكون بحال هادي، تكون بين وبين باش تساعدك في الخدمة. انت غادي غير بشويه، ما تكونش مازال العجنه ما طلعتش. دابا هادي راه مازال ما طلعتش، ولكن انت غادي معاها بشوية بشويه. علاش ندفع دابا انا غير بشويه؟ حيت مازال ما طلعتش، انا زربت عليها مازال ما طلعتش. ولكن المهم راه مزيان، سير معاها غير بشوي، راه غتجي معاها مزيان. الدفعة الاولى دفع غير بشوي، دفع بشوي وعمر بحال قلتي البياسه توقفها، البياسه غادي توقفها. كثر شي القبص في الاول، تحط القبص كثير حيت غادي يضيع، ولا خاصك القبص غادي شوية من السطر وتكمل به. هاي دابا العجلة بدات تطلع، المهم ما عندناش مشكل، دفع هكا غير بشوي. كيما شتي الدفعة الاولى حنا دفعناها، كرر الكاليب، زرب عليها غير بيدك هكا بصبعك هكا، ودفع الكاليب خارج، ها هو كطو هكا بصبعك بعدا باش ترك، ودفع الكاليب خاوي هكا، او تعاون شوية بيدك. واحد شوية ديال القصر نحركها مزيان وندفع. هاد شوية هادي من نوصلها نوقف هاد الخريط هذا هنا تاني كذلك، شوية نوقف هاد الخريط. المهم البياسه دابا طلعت، شي توقفها. الدفعة الاولى كتوقف البياسه، الثانية حاول زرب على الكاليب نقية غير بصبعك بيدك وتفعل الكاليب خاوي، اي وقف صافي راه تفينا. ملي توقف صافي راه تفينا صافي. دابا راه حسبوك فين مابقاش عندك. دابا كرط هنايا هاد الجنيه ديالها، كرطو باش تكون البياسه نقية. هنا الطابله شوف طور لي هنا، تكون هادي نقية. هنا تاني كذلك كربط السكة ديال الطابله، عاد ديك الساعة خذ الكالب كربطو. دابا غتكرطو مزيان صافي، بقى لك ال finition. كما شتي كاين بالنسبة للدراري يلا تيتعلموا، تيكونوا مثلا تيكرط الكالبه من هنا، تيكرطها من هاد الجهة هادي وتينسى هاد الجهة هادي. هادي ضروري، هادي اللي خاص نقيها، حيت واخا البياسه وقفتيها وما شتيش الكالب هنا من الله، تكون شي حجره ولا تكون شي حاجة ما شتيهاش، راه داكشي اللي خدمتيه غتريبو. هنا غادي ندفعو واحد الدفعة مزيانه بحال قلت نجرب بها البياسه، ما نكثرش من هذا، حيت الا كثرتي من الدفيع ديال التكراط، راه واخا تكون البياسه درتيها، واخا تكون العجينة درتيها صحيحه، راه غتقتلها انت بهذاك الدفيع. اللي كما شتي معايا انا الاولى الثانية الثالثة جربت بها، انا غادي نجي العجينة هذه اللي حسبتها هذه، راه كما شتي في البداية ديال الفيديو، هذه صحيحه عازلها من العجنه ديالها. اللي غادي نحط الضرس قدامنا، نخدم بيدي ندفع الضرس وغادي ندفع هاك هاك في نفس الوقت، ماشي مشكل. عاود بداك الضرس نعاودو، ها صافي. هنا نقي الكالب هكا غير بيدك غير شوية، عاود واحد الدفعة اخرى، هز القرص شوية لهنا، حط ديما قدام القرص. صافي هذه المرحلة الاخيرة نحط القرص ديالي. المهم العجنه الاولى خديت منها شوية كما وريتكم، هذه المرحلة الاخيرة كما قلت لك ما نكثرش الياسه، نكثر عليها. ها صور الياس هاد ال finition خوت، هاد الفيديو درتو خفيف ظريف بالنسبة للدراري يلاه كيتعلموا، وإلا نشجعوا الشباب بحال هاد الدري هذا اللي خدام معنا في عمره 17 عام 18 عام، ما كملش القراية ديالو، الله يحسن العوان. كنحاولوا نشجعوهم ويتعلموا الحرفة اللي غادي تنفعهم ان شاء الله من القدام، ما يكبر يقع عنده على الاقل يقع عنده صنعه. هاد الفيديو خصنا هاد الدراري يلاه طالعين، تعلموا هاد الدراري شي صنايعه اللي غادي تنفعكم، اي صنعه تعلم ليها اللي غتنفعك، ما قريتيش ما كملتيش قرايتك، تعلم واحد الصنايعه اللي غتعلمك، اللي غتاكل بها الخبز من القدام. حيت هاد الصنعة هادي الخوت راه تبان لي انا واحد 10 سنين لقدام، واحد 10 سنين مثلا قدام تبان لي بحال غنقارب. علاش ما بقاوش الشباب بحال هذا اللي كما شفتوا مدخلين الصنعة لراسهم، تيحاولوا كما كنا حنا كنا تنخدم، تقدر تجي مع الصباح قبل الوقت باش تصوب واحد البياسه باش يجي المعلم ويقول لك ها الله يعطيك الصحة، وفي العشية تقدر تعطل ما تخرجش باش تصوب واحد الحاجة باش تعلم فيها ولا تبات تحلم. ولكن هاد الشباب ديال اليوم الله يهديهم، الله يعاونكم، بارك الله عليكم.